كل واحد يتوب ويرجع للذنب، يتوب ويرجع للذنب. أن يسمع هاي الحادثة هواية مهمة، لكن بقلبه كون يسمعها. محمد بن مسلم ويا الإمام الباقر سلام الله عليه، قال له الإمام كما في الرواية، قال له إذا المؤمن يتوب ويندم على الذنب الله يغفر له. قال له مولاي زين إذا ورا التوبة رجع للذنب. الإمام قال له أفترى العبد يعود للتوبة فلا يتوب الله عليه؟ تتصور يعني العبد إذا ندم مرة ثانية أو تاب مرة ثانية الله ما يغفر له؟ لا، الله يغفر له. هنا السؤال. نعم. محمد بن مسلم قال له مولاي زين إذا هذا الأمر مرارا صار، أذنب ورجع تاب، أذنب ورجع تاب. الإمام سلام الله عليه هاي العبارة، كل واحد هذا عنده هاي الحالة خلي يسمعها وتبقى عالقة بذهنه. الإمام قال له كلما عاد العبد بالتوبة عاد الله عليه بالمغفرة.